النهاردة كده احنا عند عم عبده في سوق التلات، عنده الالوانات اللي انتوا شايفينها ديت. المتر بتاعها ب30 يا حاجة، يا حاج حاجة الالوانات دي كلها اي حاجة ب30. اه الديسكو ده المتر بتاعه ب30، والرب ها ب50. اه ده ب30 جنيه. ده ب30، 30 في منه الوانات كتير حلو. اول لون الزهري ازرق، وفي احمر بيتعمل بتعمل عبايات حلوة. دي والاحمر بتاعها، شايفين الاحمر ده كله فين؟ عند عم عبده ما شاء الله، عنده حاجات حلوة اول النهاردة. ده كله ب30، المتر بتاعه 30 جنيه. ده ب30، جميلة قوي دي، 30 شايفين شكلها. ده ب30 جنيه. في من ده اسم حلوة قوي دي، شايفينها؟ الحاجات دي المتر بتاعها ب30 جنيه، المتر بتاعها ب30 جنيه. صح عمر يا عم عبد، صح عاد 30 ما شاء الله جميل. ده كله فين عند عم عبد؟ ده كله ب30 جنيه. حلو قوي، حلو قوي. هي حلوه لونها زهري جميل. 30 ما شاء الله ب30 جنيه. عندي 30 جنيه، حلو قوي اللون الزهري. تتعمل جلاليب في البيت تبقى شكلها حلو، ممكن تتعمل حاجات سوارع على فكره، ممكن تعمل بلوزه على بنطلون تبقى حلو. في منها الذهبي، ذهبي والاسود، في الوانات كتير ما شاء الله جميل. يا عمر حلو قوي ده. بكام الكود يا حاج؟ نعم ب50. ده كود صح؟ اسمه رب. رب؟ ب50. الرب ده يتعمل ينفع بيها قمر؟ زي ما انتم شايفين ده الكيلو المتر بتاعه ب50 جنيه. بكام الفسكوز يا عم عبد؟ بكام يا حاج؟ بكام؟ ب40؟ حلو قوي ده، ب40. ده ب40، ده ب40. فسكوزات في زون المتر بتاعه ب40 جنيه. ده كله فين؟ عند عم عبد. حلو قوي اللون ده. ده في زون مش ثلاثة يا حاجة، ثلاثة ايه؟ انت تحسبي ده متر وربع ومترين، يبقى ثلاثة الا ربع. في اللون ده حلو، ده مش نص، ده ربع. ده لون جديد اهو زي ما انتم شايفين، ده ب40 جنيه. في منه اللون ده وفي منه الاحمر بتاعه، شايفين ما شاء الله. دي كل الامات اللي عند عم عبد، المتر بتاعها ب40 جنيه. ما شاء الله جايب تشكيلة حلوة النهاردة. ده كله فين؟ ده في زون، في زون اهو. حلو قوي في زون ده، في زون، في زون بتاعه حلو. تعملي الزلات اهو، تعملي الزلات حلو قوي. ده كله في زون. ده في زون متر بتاعه. لو قلت لك الكحل تغيرها لي، لو قلت لك الكحل تغيرها لي. لا طيب انا بسالك سؤال. حلو قوي ما شاء الله، شايفين الفيزون بتتعمل ازدالات حلوه قوي، لونه جميل، لونه حلو قوي ما شاء الله. شايفين الحاجات دي بكام؟ دي حاجه بكام؟ دي حاجه. ده كله فيزون. الفرو بكام يا حاج؟ الفرو ب50؟ دي ب40. ده بكام؟ من هنا بكام؟ متر بتاعه ب70؟ واللي دفعت النهارده بكام؟ بقول لك ايه، خلي دي كده على جنب. حاضر، لحد هنا كده 140. ايه؟ ما فيش غلطه. ايه بس؟
بص كده من اول هنا كده 140 140 ماشي. العرض كده لحد الاخر كده الصف دي كده 120 120 يعني ده اللي ب 140 بس؟ اه دي بس. والباقي كله 120؟ الباقي من الاول كده 120 واللي في الجنب اللي هو الرسومات الجنب ده 160؟ ده نص بطانية صح؟ اه لحد هنا كده 160. دي اشكال جديدة اهي عند عم عبده، حلوة اوي الكحلي بتاعها. الكحلي فين؟ وده 140؟ اه لحد فين؟ لحد ال لحد هنا. يبقى انت عندك 160 و 140 و 120؟ اه لحد ده 120. 120 ما شاء الله عنده تشكيلة حلوة. ده كله فين؟ طب والأرض دي 120 واللي في الأرض ده 120. البطانية 300 الخفيفة. وريها لي افرد لي واحدة كده. اللي هي دي. البطانية الرمادي دي بكام؟ ب 300؟ 300. حلوة أوي دي ب 300. والنبيتي دي النبيتي دي 300؟ 300 برضه. امال دي كام؟ نعم الصغيرة دي ب 300. انهي ال المعلق ده زي اللي في ده؟ دي عامله كام؟ 300. 300 بقول لك وريني البنفسجي دي كده يا دي 300 ما شاء الله عندهم تشكيله حلوه. ده كله فين عند كله ده بعض واحد؟ نعم دي تقيله. اه دي تقيله. اه بكام قال لك دي؟ هي دي بكام يا عم عبد؟ دي كام؟ 600؟ اه 650. 650؟ حلوه قوي دي 650 واللون بتاعها حلو. والله واخده نزاهه حلوه. عايزه ثلاثة. عندك حاجة زي دي تاني؟ نفس اللي قلناها شكلها واحدة. دي 300 دي. بصي دي ايه شايفين شكلها؟ بقول لك ايه رأيك؟ الستاير دي المتر بتاعها ب 40 جنيه. حلو قوي دي. ده ب 40 ستاير ب 40 جنيه المتر. اه عند عم عبد ستاير ب 40 جنيه. حلوة قوي دي، تتعمل مفارش تبقى حلوة. ناشا دي اهي شايفين شكلها اهي. يعني الناشا دي المتر بتاعها ب 40 جنيه. عنده ستار حلو قوي النهاردة. المتر بتاعها شوفونا اهو، المتر بتاعها ب 40 جنيه. هنشوف الكافيه دي كمان. جميل. المتر بتاعها ب 40 جنيه ما شاء الله عنده تشكيله حلوه. ده المتر بتاعه ب 40. حلو قوي ده ب 40. شايفين ده كله عند عم عبد. ده كمان ب 40 جنيه. في الزون ب 40 ما شاء الله. في الزون حلو اللون ده جميل. شايفين اللون؟ تعمل ازدلايه، تتعمل جلاليب. حلو قوي جميل ما شاء الله. الالوانات دي تحفه. ده كله فين؟ عند عم عبده. جاب تشكيله حلوه قوي النهارده بصراحه. ده كمان حلو. دي جميله. جميله دي. شايفين شكلها؟ ما شاء الله جاب حاجات حلوه قوي النهارده. لو عجبكم الفيديو ما تنسونوش باللايك والشير. لو اول مره تشوفي قناتي اشتركي فيها وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.